بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عندنا إن شاء الله الخمسة أسهم هذه راح نحللها على اليوم وعلى الأسبوع. قبل أن نبدأ لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل التنبيهات ونشر القناة لتعم الفائدة على الجميع. وإذا حاب تدعمني أكثر بالانتساب أو الملصقات في البث أو رابط الدعم المادي. عندنا بالنسبة للبحر العرب مثل ما تلاحظون كون لك هنا قاع وبعدها أعطاك استمرار صاعد. ذكرنا أنه عندك مقاومتين على 196 35 و203، وقلنا عندك هدف 207 و5 أعلى ما وصلت الشمعة 206. كان قريب من منطقة الهدف فرق ريال وخمس هلالات، وأعطاك تراجع كجني أرباح، كون لك قاع أعلى من القاع السابق، والآن بداية ارتداد للسهم بإذن الله خلال الفترة القادمة. فنفس الطريقة عندنا مقاومتين، المقاومة الأولى عندنا اللي هي 195 بإذن الله، عندنا المقاومة الثانية 203، المقاومة الثالثة نفس منطقة الهدف 207 و5 اللي هي هذه القمة. وبعدها إن شاء الله يتحرر السهم ويواصل الصعود بإذن الله إلى 219 و20، وبعدها 226 و30 بإذن الله. يهمنا اختراق RSI الخط ال50، يهمنا الماكد يتقاطع إيجابي فوق الخط الصفري بإذن الله، يهمنا دخول أحجام بشكل أكبر، ويهمنا برضو إقفال الشمعة فوق متوسط ال50 لتأكيده إن شاء الله للانطلاقة بإذن الله. الآن أعطاك بداية ارتداد، ممكن يوصل إلى متوسط ال50 أو إلى المقاومة اللي هي 195، ولكن لم يأكد لي الإيجابية. حتى لو أعطاني اختراق RSI الخط ال50، حتى لو أعطاني تقاطع إيجابي للماكد، إذا لم تقفل جسم الشمعة فوق خط ال50 يفضل عدم الدخول مع السهم مرة ثانية لحد ما يأكد لي استمراره للصعود بإذن الله. طبعا هو حنا حللنا السهم من هذه المناطق، حقق لنا الأهداف وذكرنا أهداف أكبر بإذن الله. فإلى الآن ما زال اللي داخل من هذه المناطق اللي احنا ذكرناها سابقا ما زال إيجابي السهم إلى حد الآن، ولكن يهمنا إقفال الشمعة فقط فوق متوسط ال50، وأي كسر مثل ما قلنا المنطقة 180 60 يعد كوقف خسارة، فراح نرفع لك نسبة الوقف الخسارة إلى منطقة 182 60. أي غلاق شمعة تحت ال 182 60 راح يعطيك مزيد من التراجعات، يفضل عدم كسر هذا القاع الأحمر. حقق لنا الهدف السابق اللي هي 187 وأعطانا استمرار صاعد، وكان قريب من الهدف الثاني، وحقق برضه هنا الهدف الثاني. بعد أعطاك جني أرباح، وبعدها حاول يواصل الصعود، كون لك قمة أدنى من قمة ولكن القاع أعلى من قاع. فإن شاء الله بإذن الله بداية ارتداد للسهم بحول الله خلال الفترة القادمة. بالنسبة للأسبوعي ذكرنا كقناة سعرية، قلنا إن شاء الله عندك هذه الأهداف كقناة سعرية، أي ملامسة الخط الوسط أو السقف القناة في حال أنه حاب يواصل صعود يعد هدف. حقق لك الهدف هنا في خط الوسط، حقق لك الهدف سقف القناة، حقق لك هدف خط الوسط في هذه المنطقة، وحقق لك هدف سقف القناة للمرة الثالثة اللي هي 206 و45. بعد أعطاك تراجع كجني أرباح. ذكرنا أنه منطقة السلبية للسهم بكسر قاع 180 و60، بعدها أعطاك ارتداد مرة ثانية، وكمثل ما قلنا حقق لك الهدف أعلى ما وصل هنا 206 وأعلى ما وصل 206، والهدف كان 206 و45 فرق 45 هللة. ذكرنا أنه عندك منطقة دعم اللي هي 193 خط الوسط، في حال انه تراجع قلنا اي منطقة للتراجع يعني خط الوسط او اسفل القناة يعد كمنطقة دعم. فعندنا ان شاء الله اقرب منطقة دعم لنا اللي هي اسبوع هذا 186 و42 او 40، بعدها عندنا 180 و60 اللي هي هذا القاع يعد كمنطقة دعم ووقف خسارة. في حال انه حب يواصل صعود عندك ان شاء الله هدف الخط الوسط للقناة السعرية بإذن الله 198 82، هذا هدف. وعندنا إن شاء الله سقف القناة إذا حب يواصل 211 و60. هذول أهداف السهم، وعندك منطقة دعم، وعندك منطقة دعم ووقف خسارة اللي بالخط اللون الأحمر. الآن ما زال RSI متجه أو في موجود سيولة بالشركة، المتوسطات مترتبة، الأحجام مثل ما تلاحظون بدأت تقل بالدخول وبداية خروج، والماكد سلبي بداية خروج كميات وسيولة من السهم، فتاخذ حذرك من منطقة 180 و60.
عندنا بالنسبة لسولوشنز مثل ما تلاحظون ما في بيانات كافية على الأسبوعي، راح نحلل على اليومي فقط. حللنا سابقا قلنا منطقة ال190 60 منطقة إيجابية السهم، عندك مقاومة على 197، ومثل ما تلاحظ وصل للمقاومة بعد أعطاك رجوع واختبار لمنطقة الدخول 190 60، وبعدها واصل الصعود واخترق المقاومة وحقق لنا هدف 202 و10، وبرضه أعطاك أعلى من الهدف. قلنا بإمكانك تكرار نمط الفيصل لثلاث مرات كحد أقصى، أو تاخذ القمة الأكبر. فلو كررت نمط الفيصل للمرة الثانية راح تلاحظ انه حقق لك هدف خط الوسط لنمط الفيصل بأكثر من 3 شموع أو 4 شموع، الشمعة هذه والشمعة الثانية والثالثة والرابعة، 4 شموع حقق لك هدف خط الوسط. برضو كان مفترض انك تخفف 3/4 الكمية في هذه المنطقة اللي هي 214 و30، بعد اعطاك تراجع كجني ارباح الى منطقة الهدف السابق 202 و10، وما زال ايجابي، ما زال السهم ايجابي. المتوسطات مترتبة، بداية انطلاقه باذن الله، كون لك قاع اعلى من قاع في 3 مناطق، كون لك قمة اعلى من قمة، والان يحاول يواصل الصعود باذن الله الى 214 و30. المتوسطات مثل ما قلنا مترتبة، الار اس اي ما زال في سيولة ودخول سيولة، بداية تقاطع شبه ايجابي للماكد، ولكن ينقصوا مثل ما تلاحظون الاحجام ضعيفة اللي داخله بالسهم. فاذا حب ان شاء الله يواصل الصعود مثل ما قلنا عندنا الهدف الاول اللي هو 214، هدفنا الثاني ان شاء الله 226 و35 اللي هو هذه المنطقة، وعندنا مقاومات طبعا في حال انه حب يواصل الصعود. ليش هنا ما واصل الصعود؟ بسبب هذه المقاومة. لو حطينا على هذه المقاومة راح تلاحظ انه قفل جسم الشمعة الكبيرة فقط بسبب السيولة فوق منطقة 212 و60، فتاخذ حذرك من مقاومة 212 و60. اذا تجاوزها باذن الله وقف فوق 214، عندنا مقاومة اللي بعدها اللي هي منطقة 216 و60 مثل ما تلاحظون بشمعتين حقق لك الاختراق بظل الشمعة فقط، فهذه المقاومة الأقوى. وإذا واصل إن شاء الله الصعود عندنا هدفنا هذا، وبعد الهدف عندنا مقاومة على 235 و20، وبعدها إن شاء الله يتحرر السهم ويحقق لك أعلى قمة تاريخية بالنسبة للسهم. فإن شاء الله فالكم التوفيق بإذن الله. بالنسبة لسهم علم ما في بيانات كافية لا على اليومي ولا على الأسبوعي، فاضطرينا أن ننقص فريمات على ما أظن 10 دقائق. فمثل ما تلاحظون على 10 دقائق كبرنا الشارت على 10 دقائق فريم، 10 دقائق يعني كل شمعة 10 دقائق. ذكرنا أن منطقة الإيجابية 188 و66، عندك الهدف الأول 191 88، حقق لك الهدف. قلنا تاخذ حذرك من متوسط ال50. إذا أغلقت الشمعة فوق متوسط ال50 فإن شاء الله هذا تأكيدا للإيجابية. بعد ما أقفلت الشمعة فوق المنطقة أعطاك جني أرباح إلى منطقة الهدف الأول، وبعد أعطاك انطلاقة وحقق لك الهدف 195 وتقريبا 20، وبعدها حقق لك هدف 198 و38 أو 40. بإمكانك قلنا حنا تكرار نمط الفيصل ل3 مرات كحد أقصى، أو تاخذ القمة الأكبر، يعني بدل ما تاخذ القمة هذه تاخذ القمة هذه. فلو تلاحظ حقق لك هدف 261، هذا هدف نمط الفيصل الصغير المكرر الثالث، وحقق لك هدف 204 و84. هذه كلها أهداف مثل ما تلاحظ بأكثر من شمعة، حقق لك تقريبا ب5 شموع، حقق لك هدف 204 و84. بعدها وش أعطاك تراجع كجني أرباح، وصل إلى اختبار منطقة الهدف السابق اللي هي 261، بعد حاول يواصل الصعود ولكن ما قدر، أعطاك تراجع كجني أرباح. كون لك من هذه المنطقة قمة أدنى من قمة، ولكن القاع أعلى من قاع، ولكن تأكيد للتراجع أعطاك القمة اللي بعدها برضو أقل، وكسر آخر قاع كونه لك في هذه المنطقة، كون لك قاع، فهذه ردة فعل لا أكثر ولا أقل، وبعدها ممكن يعطيك تراجع كجني أرباح إلى 198 و38، وممكن أقل إلى مناطق الأهداف السابقة. ولكن متى نقول إن السهم أكد استمراره لجني الأرباح؟ إذا كسر قاع 199 و80، أي كسر المنطقة 199 80 تأكيدا لجني الأرباح راح يعطيك مزيدا من التراجعات.
فتاخذ حذرك من منطقة 199 و80. ما زلت فوق المنطقة هذه خليك معاه، ممكن احتمال يواصل الصعود مرة ثانية بإذن الله. مثل ما تلاحظون ذكرنا أن منطقة الإيجابية 48 95 بدأ بالإيجابية من هذه الشمعة، قلنا ناخذ حذرنا من متوسط 50، وعندك مقاومة على 52 و50، حقق لك الهدف حق المقاومة، بعد أعطاك تراجع كجني أرباح، كون لك قاع أعلى من قاع، وما زال صانع السوق يجمع ما بين منطقة 48 95 وما بين منطقة 45 و5، يجمع في هذه المنطقة. قفلت طبعا جسم الشمعة سابقا فوق منطقة الدخول، فالمفترض انه يعطيك مواصلة للصعود، بالإضافة قفل فوق متوسط 50، بالإضافة أعطاك دخول سيولة واختراق الار اس اي الخط 50، دخول أحجام، الماكد ما زال إيجابي، ولكن أعطاك تراجع بسبب ضغط السوق في هذه الشمعتين، أو صانع السوق بنفسه بدأ يبيع كمية بسيطة عشان ينزل السهم علشان ما يصعد ويقدر يجمع ما بين هذا المنطقتين اللي هي 48 95 وما بين 45 و5. فالآن يحاول مثل ما تلاحظون دخول الار اس اي او اختراق الار اس اي الخط 50، ودخول احجام، ودخول سيولة بالسهم. فإذا واصل إن شاء الله وقفل فوق 98 و 48 و 95 فعنده قابلية إن شاء الله مواصلة الصعود إلى منطقة المقاومة، وبعدها إن شاء الله إلى هدفنا 54 و 40. أنا ما أدري ليش مصمم على 90. عموما فبالنسبة على الأسبوعي إيجابية السهم تبدأ من إقفال الشمعة فوق 53 60 بإذن الله، وفوق متوسط 50 تبدأ إيجابيك بالنسبة على الأسبوعي. كون لك هنا قاع أعلى من قاع، ولكن إلى الآن ما زال مستمر كصعود. برضو أعطاك هنا قمة أدنى من قمة، احنا قلنا في حال إنه واصل الصعود لا يهمك القمة، من اللي يهمك القيعان. إذا ما زال القاع أعلى من قاع فعنده قابلية الصعود بإذن الله. فكون لك هنا لو تلاحظ قمة أدنى من قمة، ولكن القاع أعلى من قاع، بالإضافة أعطاك القاع هذا أعلى، بالإضافة كون لك قاع هنا أعلى، وأعطاك هنا قمة صغيرة أعلى من هذه القمة. فحتى لو تراجع كجني أرباح يهمك عدم كسر آخر قاع كون لك اللي هي هذه المنطقة اللي هي 46 60. وإن شاء الله بإذن الله بعد ما يواصل الصعود عندك قابلية الصعود مرة ثانية إلى منطقة 53 60 وإقفال الشمعة مثل هذا الشكل، وإن شاء الله يواصل الصعود ويحقق لك أهداف أعلى. السيولة ما زالت في منطقة تشبع البيع، ولكن بداية إيجابية للماكد، بداية دخول أحجام مثل ما تلاحظ الحجم كان بشكل عالي، فبإذن الله عنده إمكانية الانطلاقة بحول الله خلال الفترة القادمة. عندنا بالنسبة للنايفات حطينا ترند هابط في هذه المنطقة، قلنا أعطانا اختراق للترند الهابط، إيجابية 32 10، أعطاك الاختراق في هذه المنطقة، الهدف كان 33 12، حقق لك الهدف الأول، حقق لك الهدف الثاني 34 16، بعدها رجع اختبر منطقة الهدف وكسر منطقة الهدف. قلنا هنا كون لنا قاع صغير اللي هي منطقة 32 80، أي إغلاق شمعة تحت هذه المنطقة راح يعطيك مزيد من التراجعات إلى منطقة الدخول، وهذا ما حصل، أغلقت الشمعة بعد أعطاك مزيد من التراجعات إلى منطقة الدخول مرة ثانية. فأعطاك هنا قاع أعلى من قاع، ما زال مستمر إن شاء الله كصعود، ولكن متى نقول تأكيدا إن شاء الله الاستمرار للصعود؟ إذا قفلت جسم الشمعة فوق متوسط 50، قفلت فوق متوسط 50 بإذن الله راح يحقق لك هذه الأهداف مرة ثانية. سبب تراجعه من هذه القمة بسبب هذه المقاومة، هذه تعد كمنطقة مقاومة، لو تلاحظ مجرد ما لمس المقاومة أعطاك تراجع. فدايم في حال أنه واصل الصعود بإذن الله، أي سهم حاول يواصل الصعود ناظر القمم اللي على يسارك أو القيعان اللي على يسارك، هذول يعدن كمقاومات للسهم. فوصل إلى مقاومة 34 70، بعد أعطاك تراجع بسبب وصوله إلى منطقة مقاومة قوية للسهم. لو أعطاك إقفال الشمعة فوق هذه المنطقة كان حقق لك هدف 35 و20، وبعدها يتفضل عندك مقاومة القمة هذه فقط. ولكن يهمنا حنا الأهداف القريبة قبل البعيدة. بالنسبة على الأسبوعي مثل ما قلنا ما في بيانات كافية، حطينا فقط انه عندنا مقاومة على المنطقة 34 70 اللي احنا ذكرناها على اليومي،
هذه تعد كمنطقة مقاومة. مجرد ما لمس المقاومة أعطاك تراجع كجني أرباح. قلنا يهمك عدم كسر منطقة 31.10. هذا آخر قاع كونه لك. في حال إن قفلت جسم الشمعة تحت هذه المنطقة راح يعطيك مزيد من التراجعات. إذا كون لك قاعين متماثلين أو قاع أعلى من قاع فبإذن الله عنده إمكانية مواصلة الصعود مرة ثانية. إذا عجبك الشرح لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات واللايك ونشر القناة تعمل فائدة على الجميع. وإذا حاب تدعمني أكثر بالانتساب بالقناة أو رابط الدعم المادي أو الموثقات في البث. استودعناكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.